سمسم النهاردة هتحكي لكم حكاية عن الشجاعة اسمها الولد الشجاع. كان يا مكان في بلد اسمها هولندا ولد اسمه جون. كان مصاحب الكلب قوي وكان بيتفسح معاه كل يوم الصبح. كان بياخده ويروح مشاوير كتير، يروح عند طواحين الهوا اللي الهوا بيحركها وتطحن القمح يطلع دقيق الناس تعمل منه عيش. وكان بيروح عند السد ده بيبقى وراه مية متحوشة كتير، وكان بيروي الزرع. بس لقى في السد فتحة وطالع منها المية، ولو الفتحة دي كبرت السد هيتهد والزرع كله هيغرق. جون قعد يقول اعمل ايه كده، الزرع هيبوظ، انا مش عارف اعمل ايه، ويدور هنا ويدور هناك مفيش حد جنبه. راح بشجاعة حط ايده جوه الفتحة عشان يسدها والمية ما تطلعش، وراح قايل للكلب بتاعه اجري يا بوبي بسرعة، دور على اي نجدة، الحق بسرعة قبل السد ما يتهد والزرع كله يغرق. وبوبي سمع الكلام وقعد يجري بعيد وراح عند بابا جون في البيت وعمال يهوهو ويهوهو، وبابا جون مش فاهم. وبعد كده اما الكلب قعد يهوهو بابا جون فهم ان في مشكلة، وطلع يجري هو واخوات جون ورا الكلب يشوفوا المشكلة فين. اكيد جون في مشكلة عنده، اكيد في كارثة. وبعدين الكلب سابهم وراح عند المطافي، قعد يهوهو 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 كتير كتير لحد ما فتحوا وعرفوا ان في مشكلة. والكلب جري قدامهم وعربية المطافي وراه وبابا جون وراه هو واخواته وكل الناس، وجريوا ورا الكلب عشان الكلب عارف المكان. والكلب مشي بعيد عند السد، والناس بتوع المطافي اما شافوا الفتحة راحوا مسدينها وراحوا اتصلوا بالناس اللي بيصلحوا السد عشان ييجوا يصلحوه ما يتهدش. والحاكم بتاع المدينة ادى جون شهادة تقدير جميلة وقال له انت ولد شجاع، انقذت الزرع بتاع كل المدينة. وتوتة توتة فرغت الحدوتة، حلوة ولا ملتوتة؟